هذا البرنامج برعاية المنتج الفني منتصر كمال. ومكملين معاكم بعد الفاصل، ومعانا الفنانه ليلى مطر. اهلا بيكي. اهلا وسهلا بيكي. استاذه جميله اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. الحمد لله على سلامتك بعد غيبه طويله. ربنا يخليكي. ممكن تكلمينا بقى ايه الغيبه الطويله دي؟ الغيبه الطويله دي بسبب ان انا سافرت بره وكده، وكان عندي شغل بره وربنا وفقني الحمد لله ورجعت. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. استاذه جميله، عرفت انك اشتغلتي قبل كده في الفن. والله انا ما كانش طموحي الفن من الاول بصراحه، بس انا يعني ربنا رزقني كده بمخرج محترم قوي اكتشف فيا الموهبه دي بطريقه صدفه. فعملت حاجه اسمها تخسر يا حلو، وعملت حاجه اسمها القدر قلبتها، وعملت حاجه اسمها الحرب العالميه الرابعه. ده كله ده مسرح، بعد كده كله ميديم بقى. طيب قدرتي تنمي الموهبه لما اكتشفتيها ازاي؟ بقيت احسن من نفسي بقى، يعني بقيت كل ما طبعا ما مخرج مثلا يقول لك ايه اتبع التعليمات بتاعته بالظبط. اعملي كذا اعملي، بقيت اتبع التعليمات والحمد لله. استاذه ليلى، اتفضلي. ايه الجديد اللي بتجهزيه له الفتره الجايه؟ عرفت انك داخله في اعمال جديده. ان شاء الله في فيلم سينما مع ناس حبايبي، يعني بدون ذكر اسماء عشان ما احرقش الموضوع. فادعوا لنا بس ربنا يوفقنا فيه بالتوفيق، لان الفيلم فيلم سينما حلو وان شاء الله يلبي اعجاب الناس. ده هيكون دور مختلف فيه ولا شبيه بالادوار اللي مثلتيها قبل كده؟ لا، هو الدور بالنسبه لي وبالنسبه للناس كمان الجروب اللي معايا الكاست نفسه دور حلو وحاجه هادفه للبلد. طب انا كنت عرفت قبل كده ان انتي مثلتي مسرح مع بداره، وفي كده كام حاجه او كام موقف كوميدي مش قادره تنسيهم. ممكن تحكي لمشاهدينا موقف منهم؟ كان في مسرحيه انا وهي كنا شغالين فيها، مسرحيه بدريه اتخطفت. طبعا بنوجه لها الاول تحيه من خلال البرنامج بتاعنا. طبعا بدريه دي حبيبتي، ومن خلال البرنامج بتاعك انا بعزيها في الاستاذ مصطفى البقاء لان هي فعلا بجد بجد حد يعز على قلبي. فنانه محترمه. البقاء لله يا بدريه في الحاج مصطفى. الموقف الحلو اللي كان ما بيني وما بينها خلاني انا ضحكت والجمهور ضحك وسقف لنا، وكان الموضوع جامد جدا. انا عندي شامه هنا وهي عندها هنا، فانا كنت طالعه بدور امها في المسرحيه. واحنا شغالين فلقيتها بتعمل لي ازاي انت في الحقيقه مش امي، بس في جينات موجوده ما بيني وما بينك يا ست انت يا وليه. انت عندك هنا يا شامه وانا عندي هنا، تيجي ازاي وانت مش امي الحقيقيه؟ فلقيت لك بقى الدنيا كلها صفرت وهيصت وبتاع مش عارفه ايه وكده. فدي حاجه من ضمن الحاجات المميزه. لا، وبدريه كمان عندها روح التلقائي العادي، كوميديه بجد، يعني فاهمه بتتكلم من قلبها، الكلام بيوصل من قلبها للناس. فخلتني انا ضحكت وما بقتش عارفه اكمل. استاذه جميله، ايه المواقف بقى اللي ممكن ما تنساهاش في خلال الفتره اللي فاتت حصلت؟ بالنسبه للمسرح او للدراما، اي حاجه انت عملتيها اشتغلتي فيها الفتره اللي فاتت. هو كل الحمد لله كل الاعمال اللي انا عملتها انا بعتز بيها جدا، لاني انا يعني في اطار معين انا ماشيه عليه طبعا. فان شاء الله يعني ربنا موفقني فيه عشان انا ماشيه على الاطار ده، ما بخرجش ايه بره يعني الاطار. من الاطار الام مديريه مدرسه كده، ما بخرجش عن الاطار ده. يعني ما ينفعش اعمل مثلا دور طالبه في جامعه، ما ينفعش اعمل دور حبيبه، ما ينفعش الكلام ده. فانا ماشيه على يعني حاجه معينه كده، وربنا يوفقني فيها ان شاء الله. بس انا طبعا متمسكه جدا بالاعمال ومبسوطه بيها قوي، وبعمل ميديا دلوقتي برضك الحمد لله، وبنعمل نصور فيلم برضك من غير برضك ذكر اسماء الفيلم ولا ذكر اسماء المنتج والمخرج ولا الكلام ده. لا، انا بمثل بنصور فيلم كويس قوي ان شاء الله، وربنا ييسر الامر، شغالين في تصوير. ده ما يمنعش ان لو جالك دور مختلف عن الادوار اللي انت عملتيها يناسب اللي انت ماشيه فيه انك تقدري تعمليه. طالما ان هو يناسبني، يعني حاجه تناسبني، حاجه هلاقي فيها نفسي. استاذه ليلى، اتفضلي. قولي لي مين الممثلين اللي نفسك تمثلي معاهم او ما قدرتيش تمثلي معاهم خلال الفتره اللي فاتت وعايزه تعملي ادوار معاهم؟
كان نفسي بصراحه امثل مع شاديه وسهير البابلي. ده طبعا من العظماء بأمانة. في السينما لا والمسرح. في الحقيقه بجد بجد انا اتقابلت انا وسهير البابلي زمان. كنت لسه صغيره، اتقابلت وجها لوجه واتكلمت انا وهي، بس كان فعلا بامانه انا كان نفسي ان انا امثل قدامها. وانت يا استاذه جميله نفسك تمثلي مع مين في الفتره الجايه؟ انا بحب الفنانه عفاف شعيب قوي، الفنانه عبله كامل. استاذتنا طبعا. بصراحه تحياتي ليهم طبعا، مثل الاعلى في الفن، لان حد بنوجه لهم محترم تحيه من جداً خلال البرنامج. جدا، ناس محترمين قوي. الفنان بقى خالد النبوي، نفسي امثل معاه أستاذ. بجد. انا صورت معاه في مهرجان القاهره السينمائي، وطلعت ترند بقى، قالوا ايه ده جبر بخاطر الست وتصور معاها والكلام دوت. يعني الترند كان جامد على السوشيال ميديا، انا اللي كنت مصوره معاه. فانا بصراحه نفسي امثل معاه لانه حد محترم قوي، وانا نفسي امثل معاه بجد، فنان خالد النبوي. بالتوفيق، وان شاء الله يا رب. يسمع الحلقه بتاعتك يا رب ويكوني يخليك. في عمل قريب معاه. يا رب يخليك حبيبه قلبي. استاذه ليلى، الفتره الجايه انت قلتي انك بتحضري لفيلم، هل هيتعرض في خلال السيزون الجاي ولا لسه تجهيزاته؟ لا هو لسه في البدايه بتجهز فيه، بس انا بتمنى ان هو يكون في السيزون الجاي، وان شاء الله ربنا يوفقنا وممكن يتعرض على العيد الكبير ان شاء الله. ان بالتوفيق. شاء الله باذن الله. ميرسي لحضرتك وشرفتيني. ميرسي. شرفتيني يا استاذه جميله، وبالتوفيق يا رب. اللهم آمين. فاصل وراجعين تاني، انتظرونا. هذا البرنامج برعاية كل إنسان جواه حلم نفسه يحققه، بس مش عارف الطريق الصح. احنا هندلك على الطريق الصح من خلال برنامج عالم الفن. هيكون معانا مخرجين ومنتجين كبار هيكلمونا عن كل الأعمال الفنية السينمائية والدرامية. لا وكمان هيساعدوك انك تحقق حلمك في انك تبقى نجم كبير في يوم من الأيام، بس بشرط ان يكون عندك الموهبة، عشان ما عندناش لا واسطة ولا محسوبية. للتواصل مع البرنامج على الأرقام الموجودة على الشاشة مع المنتج